عاملين ايه؟ النهارده هعمل معاكم كريم للشعر الخشن. الطريقه سهله وبسيطه والمكونات موجوده في البيت. الكريم هو عباره عن سمنه، بس لازم اسيحها بالشكل ده، وزيت، زيت زيتون او اي زيت، زيت جرجير، خروع، سمسم. ودي مجموعه يا بنات، مجموعه زيوت انا جبتها، هجربها واطلع اقول لكم جابت نتيجه ولا لا. وده زيت عطري عشان يدينا ريحه حلوه للكريم. الطريقه سهله جدا. هحط سمنه، بس لو انا هحط سمنه يعني لازم السمنه تكون اكتر من الزيت. اهو يا بنات، وهحط الزيت العطري عشان يديني ريحه حلوه، بس عشان السمنه مع الزيوت دي بتبقى ريحتها مش حلوه. وهو يا بنات شكل الكريم بعد ما اتحط في الفريزر، واستخدمه بعد الشاور على طول. ولو الفيديو عجبك متنسيش تعملي لايك، ولو اول مره تشوفي القناه متنسيش تشتركي فيها. بيكون في شريط احمر تحت الفيديو، دوسي عليها تشتركي فيها. واشوفكم على خير.